العالم من سنين طويلة عم يحاولوا يتصلوا كل اتصالاتهم واتس، ما يتصلوا مكالمات عادية مشان ما يتم تسجيلها، انه مكالمة الواتس لا تسجل. بس هلا صارت مكالمة الواتس تسجل. كيف؟ رح نشوف. رح نجرب نتصل اتصال ونشوف كيف. هلا هيك عم نتصل، فتح خط، بينت معنا هون إشارة التسجيل، كبسنا تسجيل. هلا الصوت عم يتسجل، طبعا صوت الطرف اللي عم يحكي والطرف المقابل، صوت الطرفين عم يتسجل بشكل واضح جدا جدا. منفوت على مسجل الصوت، هي مسجل الصوت، منفوت على القائمة، في عنا هون تسجيلات الواتساب، تسجيلات واتساب، منفوت عليها، بيكون عنا record، نفتحه. هي الصوت. انت عم تسمعني؟ عم تسمعني؟ ايه عم بسمعك. صوت واضح جدا. شلونك انت؟ والله ما بخبي عنك، قبل من الله. الجوال الانفينكس، جوال انفينكس اسمه Hot 30 i، Hot 30 i. هذا الجوال فيه ميزة انه بيسجل مكالمات الواتس. رح نشوف كيف. بنفوت على الاعدادات. من الاعدادات في عنا هون خصائص إضافية. من خصائص إضافية في عنا هون معزز التطبيقات الاجتماعية، نفوت عليها. مسجل الصوت، ونفعل مسجل الصوت للواتساب. تمام، أنا حبيت شارككم هذا الفيديو مشان تديروا بالكم إنه صوتكم حتى على الواتس ممكن يتسجل. وإذا بدكم تشاركوا الفيديو شاركوه. شكرا لكم.